Rez-de-chaussée. Ouverture des portes. Va. Voilà. صباح الخير عليكم البنات، صبحت عليكم بالخير. Voilà, donc je prends la route, je vais aller au travail et ben انا راح نعمر. الحاجة الاولى لازم عليا نعمر، نقومفلي الرود، نقومفلي les pneus parce que كاينه وحده مفشوشه من قدام. Heureusement, c'est pour ça que je vous ai dit, il faut absolument une vérification, des vérifications, plusieurs vérifications intérieures, extérieures, surtout les pneus. Mettez pas votre vie en danger, les pneus. Sinon الطوموبيل تقدر تسينالي لك وحدها باللي لازم لك تكونفلي الرود باش تكوني bien والطوموبيل تاعك تان. Voilà, donc دوكا قبل ما نروح نخدم كيما راكم تشوفوا، شوفوا ماشي راه انا دوكا راهي 5 راني مقلعه، non 5 قريب 6 parce que هما يفتحوا généralement station service. انا عندي غازوال الحمد لله، معمره غازوال، عندي l'essence في طوموبيل. قريب 6 وراهي مازالت ظلمه. Le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. انا j'aime bien نبكر mais obligé. Donc كيما قلت لكم راهي قريب 6 وعلى 6 تفتح station service. راكم تشوفوا الناس كامل مشويره، الناس كامل كل واحد يخدموا الناس يبانهم اللي كيستناو قدام station service. انا ثاني انا حندير la même chose، je vais pas bloquer، je vais pas bloquer non plus. Obligé, hein, sinon. Il y a une autre station de service, بصح il est 6h, bientôt il est 5h57. كاينه طوموبيل تسنى هنا ما بيش الا تاع مول station service. المهم انا راني مقاريه، je me suis mal garée mais j'ai pas le choix, je peux pas me mettre de l'autre côté, obligé, hein. Le bus هذا مشكلة. يا ودي يا ودي يا ودي. هذه هي، donc c'est comme ça. المشكلة البيس دوك يجي وانا راني غالقة casse-tête ولا casse-tête ولا. Donc راني نستنى في station de bus، ها station service pardon، هاي مغلوقة ومنا يجي البيس وراني غالقة على البيس، سما obligé. هذا غلط، هذا دخل بصح وقيله مول station service هذا شكون je pense ماشي. عاودوا غلقوها شتو هذا مول station. انا je suis pas conne. انا je suis pas conne, attention. Donc obligé نستنى هنايا يا اختي، obligé نستنى sinon نعمر الرد. نعمر الرود على خاطرش c'est dangereux، c'est vraiment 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 dangereux. لو كان ما نعمر les pneus نروح، imaginez بعد الشر تطرطق لك الروده في الطريق. Il faut pas mettre sa vie en danger. راني في تروتوار، كنت مبلوكيا الاخر وين يحبس البيس، وين يجوز ال bus، la voie de bus كنت مبلوكيتها من جهة station parce que j'étais obligée. لا غالب، كان قادر يدير هكا، كان قادر يدور de l'autre côté، يدور هكا و il prend un peu distance ويدور. ودوكا je bloque plus maintenant. دوكا مانيش مبلوكيا la voie de bus، ça va، mais quand même راني فوق trottoir، mais je suis obligée. دوكا شوفوها مشعلو، كانوش معشولين هذوك. واو، شفتو؟ ها شفتو؟ هاي دوك يفتح، دوك يفتحوها. C'est drôle، je te jure. انا حنفتح الجلسه، راني ندشنها، انا ندشن الجلسه. انا الاولى الصباح اليوم، راني لا انا الاربعاء، زعما حاجة كبيرة. Le 2 اكتوبر انا حندشن، انا اللي حنفتح، انا حندخل الاولى station-service les clients. واو، تفتح علينا ربي بالخير ان شاء الله. بسم الله، بسم الله ورسول الله، وتك عليك يا ربي، يا ربي. Voilà، ودي ها ما تقولوليش ما تمشيش. Voilà، نعمر راهي complètement مفشوشه، complètement مفشوشه. منين شفتها هنايا؟ ها مفشوشه، مفشوشه مسكينه. ها imaginez. نحن نعمر. حي عليا نندب، طاح لي في الارض ولا كيطيح لكم. حوجي انا اذا طاح لي هذه الدنيا لازم تكلي على روحك يا اختي. Parfois dans la vie نلقاو روحنا dans la vie، تلقاي روحك بالسيف عليك. Donc hop، نحي خير من اللي كانت. لا لا، شوفوا معايا، ما نعرف، je pense ما باليش نزيد لها واقيلا. واه ما عجبتنيش الحال، نزيد لها. واه قلق، هو نزيد لها شوية. زعما ينجبد هذا، ما غير ينجبد يا جدك صراصور. هادو c'est important، هذا الا راح، هذا راح كلش، راح يروح ال moral، يروح. نشدو فيه يدي عاد كاش moto تجوز تلفهولي، يكون معنا. Oui، لازم. نزيد derrière، غير نكمل المهمة ça y est، نعطيها نروح نخدم على راحي. Voilà البنات، راني مشاوره على الخدمة مع الصباح. راني شوية en retard، je devrais les appeler، ما عيطتلهمش. قالت لي تاع l'agence خطره جاية كي تكوني retard عيطي، بصح ما عيطتش، مبقاش انا نعيط، مانيش retard بزاف، نسي نزرب. ايا الجماعة اللي يخدموا كامل نقول لكم bon courage، ربي يعاونكم، bonne continuation، تحركوا ترزقوا، هذه هي. Oh, la fin de journée, les filles, la fin de journée, اليوم. Ça s'est mal passé aussi. علاش؟ Parce que كان واحدة أخرى حلوشة حبت تشنفت تكبرت ولات دير كل الدجاجة المكلوبة. شتو الدجاجة كي تبدا واحد كي يذبحوها كيفاش تولي تتخبط، وقسما بالله غير هذيك الكحلوشة ولات تتخبط كي الدجاجة المذبوحة. أنا مانيش raciste، بصح ولا غير عندهم واحد الطبايع bizarre. قلت لها واش كاين غير الخير، قالت لي parce que هي اللي علمتها ال métier، c'est une Algérienne. Oh voilà، وتشكر في l'Algérienne وكلش. قالت لي بلي voilà elle était dure معاها وكلش. راح نقول لها الشح بيك، رجعتها في بلاصتها ساك على المساك. هذه deuxième جات تلعب معايا. Voilà في الخدمة ما تخلوش يعفسوا عليكم، عندكم اللسان، الحقره لا للحقره لا للظلم. Voilà ما تخلوش. شوفوا المنظر هذا شحال شباب، c'est trop beau. Voilà. Hop. الشركة وين نخدم جاية فواحد الزنيقة، جاية فواحد الزنيقة، و parfois هذاك كاش خطرة نحكي لكم على وشنو هو être intérimaire، c'est quoi un intérimaire، c'est qui un intérimaire، وشنو هو la vie d'intérimaire، الحياة الحياة في الخدمة تاع الانسان اللي يكون intérimaire، شنو هي هذه الخدمة، كيفاش وعلاش. واللي عندها الاسئلة تتفضل، وراني هنايا pour les conseils، pour نهضر لكم الصح، نعطيكم الصح. اللي بغات تخدم، اللي راكي في فرنسا عايشه بغيتي تخدمي وتلقاي 100% خدمة، الا انت راكي motivée وراكي عندك القلب باش تخدمي، ولا كنتي مزوجه ومتفاهمه مع راجلك وسرح لك، يعني قال لك روحي الله يسهل خدمي على روحك، وانتي وهو متفاهمين خلاص. اما لا، انا نعاونك، نقول لك نعطيك مفاتيح واش لازم ديري كيفاش ديري وباش تصيبي خدمة وكلش على حسب التجربة تاعي. يعني يقول لك سلم ولا نجرب. يعني في الصواب باش ما تندميش وباش ما يعني وباش تكوني عارفه كلش. اول تجربه لواحد الخدمة en France، نحكيو على كلش، surtout على الخدمة اللي حابة تخدم، حابة تلقى خدمة، نقول لك كيفاش ديري الاشياء الاولية، كيفاش تبداي، واش لازم ديري باش تلقاي خدمة في ساعة. Voilà. الحاجة الاولى بلا ما ندخل في les détails، وخطره جاية ندير لكم فيديو الا حبيتو. اللي حبت الفيديو، اللي حابة تخدم en France، نقولها طاقي اسمك، قولي ماشي اسمك لا بغى المستعار او اسم الشهرة ولا اسم خلاص، قولي انت كي حايبه voilà، وحطيت السؤال، pose ta question، كتبي لي السؤال في ال commentaire، في التعليق. والفيديو اللي كي حايبه الموضوع تاع الخدمه، وانا على بالك نهضر en général ونمد رايي على حسب التجربة تاعي. voilà، donc ما كانش مشكل. خدام خدام سيد الناس، والخدمة عباده، وواحد يخدم يسترزق، هذه هي مليحة la retraite. البنات كتخدموا مليحة la retraite تاعكم، تولي عجوزه وقموره. ربي قتلني اليوم وحييني غدوه. انا المهم optimiste، on garde toujours l'espoir. ربي يطول في العمر ان شاء الله ويبارك لنا. و voilà، donc مليح واحد اللي يخدم، مليحة le présent و pour le futur، pour l'avenir. même كي تشرفي وتكبري وتتهلهلي وتتجلدي تولي عجوزه وقموره، عندك avenir. فاش عندك avenir؟ تولي une grand-mère. الحاجة الاولى t'auras des petits-enfants، t'auras des petits-fils، t'auras ta retraite. Tu vas fêter, à chaque fois que tu fêtes un anniversaire, tu vas être fier, fier de toi. يجوك les souvenirs تاع ال passé. هذا الا ما صاركش الزهايمر، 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 يقولوا له الزهايمر، الزهايمر، parce que قل ما واحد يبارك له ربي في الصحة ويعيش ويكبر وي avancer في l'âge الزهر، parce que ربي يقول لك ربي يرزقني بطولة العمر. voilà، donc الزهايمر لا ما نسيتيش كاين، والله العظيم غير فقدان الذاكره. على بالكم زهايمر ولا فقدان الذاكرة نعمه، parce que كاين ناس ils regrettent beaucoup de choses dans leur vie، وكي زارهم الزهايمر يقولوا يا سعدي ويا فرحي. voilà، alors هنا كاين بزاف شركات تاع l'Amérique. والو والو والو، انا نهضر هكا بصح انا راني طيبة بصح، والله العظيم je suis fatiguée fatiguée، راني عيانه صح. الخدمة في الدم، لازم تخدمي باش تحسني المستوى. كما قلت لك، كل ما تكبري وتولي عجوزه مجلده تولي تبغي روحك وتحبي روحك ويبغوك ويقادروك، surtout الا درتي ضربتي فيها حجه وعمره وتولي الله الله عندك القدر، يعيطوا لك الحاجه، ايه ولا يعيطوا لك الحاجة وتولي الله الله عليك، تلبسي هذاك الخمار تعقديه بجيه وديري المساك بجيه وتتعطري بعطور الياسمين والمسك، الله الله ريحه ماء الورد، ريحه discrète. مليح واحد قد ما يكبر. عباك انا نشوف sincèrement، انا واحد كي كاين شي ناس يخافوا يولوا عجايز. شوفوا جميع وحده تزوجت وخلفت، يعني ولدت جات ذراري، تحمد ربي على رزقها، الرزق هذا لانه المال والبنون زينة الحياة الدنيا. فجميع اللي دارت ولادها نقول لك رايحين يدوروا عليك بيك، رايحين يدوروا عليك، قلت لك رايحين يدوروا بيك. ان شاء الله ذرية صالحه ان شاء الله يا ربي، امين اجمعين. قلت لك رايحين يدوروا بيك ولادك، هما واحد كي يروح يعني كي فارق الدنيا شكون يبكي لك قدام راسك؟ ولادك. Merci. Voilà، شكون اللي défendre عليك؟ شكون اللي يضرب عليك؟ ولادك هما اللي حاموا عليك. Alors il faut prendre soin de ses enfants parce que هما l'image تاعك. Respect à toutes les mamans. Voilà. Parce qu'une maman, des sacrifices, elle sacrifie sa vie. Elle donne la vie. Elle donne la vie, elle donne l'amour, elle partage. Être une maman, Faut devenir maman pour savoir c'est quoi une maman. Voilà. Alors, ciao. Hello. خليو لي تعليق demande. قولوا لي واش راكم حايبين، الا راكم حايبين نهضر لكم. لا حابة جميع وحده حابة تخدم في فرنسا وماهيش عارفه كيفاش دير كتبي لي في التعليق وانا نجاوبك وانا ندير فيديو، ما كانش مشكل. انا كي ندير لك فيديو نديرو بالطول والعرض وبالتفاصيل ب les détails وبعرض الطول، يعني فيديو كامل ومتكامل. استغفر الله. هذه هي. هذه راني خارجه من الخدمة، ما خرجت من الخدمة راني نمشي 8 دقائق وانتي تمشي على رجليك. Voilà. وشنو الحاجة اللي شابه؟ La marche, c'est très important la marche البنات. C'est du sport en même temps, c'est bon pour la santé. Tu marches et tu respires et tu réfléchis. C'est une petite balade, un petit voyage. Voilà, ça change. Et puis مليح. انا نمشي وريحه كما قلت لكم الحشاوش، ريحه الياسمين والورد، الله الله، والنسمه البارده. شوفوا هذيك هاي تمشي وتمس في الورود، في الازهار. J'aime beaucoup الاخضرار والاخضراريه. Voilà. هيا.